نقرأ العبارة الشهيرة في الكتاب الثامن من المراسيم الرسولية: ليس كل من يتنبأ تقيا، وليس كل من يخرج الشياطين قديسا. ليس كل من يتنبأ تقيا، وليس كل من يخرج الشياطين قديسا. جاء القرن الخامس الميلادي، وانتشرت مزارات الشهداء، وكان الأمر في البداية بتشجيع من الكنيسة، وهو ما انتهجه القديس كيرلس الكبير والأنبا شنودة رئيس المتوحدين، وذلك بسبب أن العبادة الوثنية ظلت قائمة في مصر حتى ذلك القرن، ولا سيما في كنيسة الإسكندرية وضواحيها. ولقد دأب بعض المسيحيين في منطقة اسمها مينوتس، تبعد حوالي 12 ميل شرق الإسكندرية، دأبوا على الاشتراك في الاحتفال بالأعياد الوثنية للإلهة المصرية إيزيس، وذلك من قبيل العادة الاجتماعية وليس للتعبد. فقام القديس كيرلس الكبير في سنة 429 بتشييد مزار مسيحي في نفس تلك المنطقة، ووضع فيه رفات القديسين أباكير ويوحنا، وذلك لتقديم بديل مسيحي لمثل هؤلاء. ولقد ورد في رسائل القديس كيرلس الكبير ما يشير إلى اهتمامه بتكريم الشهداء وحرصه على عمل التماجيد اللائقة بهم. أما الأنبا شنودة رئيس المتوحدين فله عظة بعنوان حيث أنه يليق بالمسيحيين. في هذه العظة يقول: السلوك المتبع في الكنيسة هو نفسه الذي يجب أن يتبع في مزار الشهيد. واضح هنا من كلام الأنبا شنودة رئيس المتوحدين أن هذه المزارات لم تكن داخل الكنيسة أو ملحقة بها، بل في أماكن منفصلة عن الكنائس، ومع ذلك كانت تقام بها الصلوات والقداسات. ولكن الذي حدث فعلا هو أن الاحتفال بتذكارات الشهداء في أماكن مزاراتهم بعيدا عن الكنيسة قد تحولت إلى موالد تستمر أياما، وينتشر فيها المجون والسكر والسرقة وغيرها من الموبقات. وهكذا أفرط الأقباط إفراطا زائدا في الاحتفال بأعياد الشهداء في مواضع استشهادهم أو عند قبورهم، إلى السهر في اللهو والطرب، وتحويل يوم عيد الشهيد إلى مولد، وهو ما ظل ساريا في بعض المناطق في مصر حتى إلى عهد قريب. لم يكن الأمر عند هذا الحد فحسب، بل انتشرت مزارات الشهداء التي لا يعرف أحد عنهم شيئا، فقام الناس ببناء مزارات وهمية ودفنوا فيها عظاما مجهولة المصدر، مدعين بأنها لأحد الشهداء، وذلك طمعا في زيارة الناس لها وتحقيق مكاسب مادية.
وهو ما يقول الأنبا شنودة رئيس المتوحدين في عظة السابق الإشارة إليها، فبيقول: يقول البعض: لقد ظهر لنا شهداء وقالوا لي إن عظامنا مخبأة في مكان ما، ولما وصلنا إليهم وأمسكناهم في ضلالهم وجدناها عظام كلاب. وآخرون لما كانوا يقومون بالهدم والحفر في بعض الأماكن عثروا على شكل مبنى تحت الأرض وشكل توابيت، فقالوا إنهم شهداء. هل كل من وضع في تابوت يكون من الشهداء؟ ألا يوضع فيها كثيرون من غير الشهداء؟ مكتوب: الغبي يصدق كل كلمة ويؤمن أيضا بكل شيء على الإطلاق، والذكي يكون متنبها. ده في سفر الأمثال إصحاح 14 آية 15. شيء مؤسف جدا أن نقرأ أو أن نسمع أنه في القرن الخامس الميلادي كان هذا الذي لا زلنا نراه في بعض الأماكن حتى اليوم. شيء محزن جدا، وعندي أمثلة لن أقولها. وهكذا نرى أن أباء القرن الرابع الميلادي، أي الأنبا أنطونيوس والأنبا بخوميوس والبابا أثناسيوس الرسولي، كانوا محقين فيما حذروا منه من قبل. لذلك نقرأ قانون رقم 92 من قوانين البابا أثناسيوس الثاني، ده كان في أواخر القرن الخامس الميلادي، فبيقول: لا يمضي أحد من الرهبان أو الراهبات إلى أحد موالد المارتيريون، أي مواضع الشهداء، أو ملاهي المنحلين هناك. ونعرف من القانون رقم 19 من القوانين المصرية التي دونت في أواخر القرن الخامس الميلادي أو أوائل السادس الميلادي: إذا مسك موعوظ وقتل من قبل أن يتعمد فليدفن مع الشهداء، لأنه تعمد بدمه وحده. لاحظوا كلمة فليدفن.